السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم بيرل دي ديليس. اليوم غنقدم لكم طريقة سهلة ناجحة 100% لرقائق الفيوتين اللي كتباع جاهزة عند باعة مستلزمات الحلويات واللي كتستعمل في أغلب التحليات بحال كلاص غاتو بريستيج ولي زونترومي. بلا ما نطول عليكم نخليكم مع مقادير وطريقة التحضير. عندنا 50 غرام سكر ثقيل، 50 غرام دقيق أبيض، 50 غرام أبيض بيض ما يعادل بيضتان، 50 غرام زبدة مذابة، وعندنا ليكستري دو فاني. كنبداو على بركة الله. في إناء كنوضعوا الزبدة المذابة مع السكر الثقيل، وبطراب يدوي كندمجوا الخليط حتى كيذوب السكر. كنضيفوا الدقيق الابيض اللي مغربل من قبل مع قبصه ديال الملح. كنستمروا في التخلاط حتى كنحصلوا على عجين متماسك. كنضيفوا ليكستري دو فاني او كيس من سكر الفانيلا، وممكن لكم تعوضوه بقشوره الحامض، كتستعملوا اي نكهه مفضله. في الاخير كنزيدوا ابيض البيض وكنستمروا في التضراب حتى الحصول على عجين خفيف بحال قوام الكيك. هذه هي لا تكستور فينال اللي بغينا نحصلوا عليها. كناخذوا طابي كويسون او ورق طبخ مدهون بالزبده ولا الزيت. كنستعملوا سباتول من السيليكون وكنحاولوا نيطاليو طبقه جد رقيقه من العجين باش كنحصلوا على فيوتين ناجحه ومقرمشه. كندخلوها للفرن اللي مسخن من قبل على درجة حرارة 180 ما بين 5 حتى 10 دقائق. هذا هو الشكل ديالها منين كتخرج من الفران. كنخليوها تبرد عاد كنكسروها للرقائق. على عكس لي كريب دونتيل كنقطعوهم على شكل أشرطة وهي مازال سخونة وكنلفوها على بعضها قبل ما تبرد. بالنسبه طريقه الاحتفاظ كنديروها في قرعه ديال الزاج اللي محكمه الاغلاق باش كدوم على مده اطول. هذا هو الشكل النهائي ديال لا فيوتين، كتجي مقرمشه ذهبيه ولذيذه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم، جربوها وخليوا لنا تعاليقكم. بالصحه والراحه.